السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي يعني حلا كلش حلو طيب، هو بسيط على طريقتي أنا، يعني كل من طريقته، اللي هو من طحين. عندنا طحين صفر، عندنا كاكاو 3 خواشيق، عندنا قلاص أو كوب شكر وكوب جوز الهند، وناخذ إن شاء الله 3 خواشيق حليب، وعندنا هذا اللي نخلي بيها الحلا، وفانيلا وزيت شوية. إن شاء الله هسه نبدي بالتحميص الطحين. طبعا شوفوا هسه هذا تقريبا قلاصين طحين خلينا نحمصهن شوية تحميص. طبعا هسه جاي يتحمص هو، بس يعني مو كلش جوزي. نضيف هسه جوز الهند، نضيف الحليب، نضيف الكاكاو، نضيف الشكر، نظل إن شاء الله هسه نخلط بيهن. طبعا هسه عندنا ظرف فانيلا، هذا هم نضيفه. هسه نضيف شوية زيت ومي. طبعا هسه ضفت تقريبا 3 خواشيق زيت، وهسه شوية نقلبه وبعدين نضيف الماء. هسه إن شاء الله نخلطه ونراويكم شلون طريقة التقديم. طبعا أنا سويته بهذا الشكل، خليته هسه هذا على البارد، يعني على الطباخ. شوفوا على الطباخ سويته. هذا تقدرين تخلينه بالثلاجة وبعدين تاكلينه بارد، أو مثلا تحطينه بهيك طوس وتقدمينه حار. كيف؟ طبعا شوفوا هذا شكله نهائي. هذا تخلينه بالثلاجة وتاكلينه بارد، هذا تردينه حار تاكلينه حار دافي بكيفك، وعليه شوية جوز الهند. وسووه علقوه واشتركوا على القناة، وألف.